السلام، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه. مرحبا بكم معايا في وصفه جديده. فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم العقده ديال الكاوكاو بنكهه اللوز وبزوج طرق. كتجي بحال صوبتوها باللوز. خليكم معايا باش تشوفوا المكونات وطريقه التحضير. باش نوجدوا العقد ديال الكاوكاو، خديت 500 غرام ديال الكاوكاو بلا قشره، غسلته مزيان ودرته في الاناء اللي غنطيب فيه حتى غطيته بالماء. درت عليه دوائر ديال الحامض وخليته فوق البوطه حتى طلعت فيه الغليه. من بعد ما طلعت فيه الغليه صفيته من داك الماء وزدت عليه ماء نقي، خليت فيه داك الدوائر ديال الحامض ودرت فيه قطرات ديال المزهر وشويه ديال روح اللوز وخليته تاني حتى طلعت فيه الغليه. صافي صفيته من الماء، درتو سرحته فوق شي لاطه تكون مفرشه بشي سربيته نقيه حتى ينشف. انا كنخليه ليله كامله، عاد الغد ليه كنقدر نطحنو ونخدم به يعني. هنا من بعد ما نشف ليا الكاوكاو مزيان خليته ليله كامله، خديت منه واحد 200 غرام قليتها في الزيت والباقي خليته كما هو. عندي معلقه ديال الزبده، غنحتاج الماء زهر، 200 غرام سكر سنيده، معلقه كبيره ديال الكونفيتير مع معلقه صغيره عمرها مزيان ديال الناباج، وغادي نحتاجو النكهه ديال اللوز. هنا غادي نبدا نطحن في الكاوكاو، غنطحنو الطحنه الاولى بلا سكر ومن بعد عاد غادي نزيد عليه السكر ونرجع نطحنو. غناخد نص الكميه ديال هاد السكر سنيده والنص الاخر نخليه باش نديرو مع الكاوكاو المقلي. صافي نخلطو مزيان مع هاد الكاوكاو اللي طحنت وغادي نرجع باش نطحنو الطحنه الثانيه. صافي غادي دابا ندوز باش نطحن الكاوكاو المقلي. حتى هاد الكاوكاو غادي نقسمو على زوج، نصو غنخليه شويه مهرمش ونصو غادي نطحنو مزيان. نزيد عليه حتى هو السنيده، طحنته شويه في الاول ومن بعد عاد زدت عليه السنيده وغادي نزيد نطحنو حتى يتنيل ويطلق الزيت ديالو. والنص الثاني اللي خليت غادي نخليه شويه مهرمش. بالنسبه لهاد الخطوه هذه ديال الكاوكاو مقلي تقدروا ما ديروهاش، مثلا اللي عنده اللوز في الدار يقدر عوض ما يدير هاد الكاوكاو يدير اللوز. بحال ياخد مثلا الا خديتو كيلو ديال الكاوكاو وسلقتوه تزيدوا معاه واحد 200 ولا 250 غرام ديال اللوز، تقليوها في الزيت وتهرمشوها وديروها معاه، ولا تنيلوها هكا وديروها معاه. المهم راكم تقدروا تدخلوا فيها اللوز، راه يجي بحال المذاق ديال اللوز تماما، غاديش يبان هذاك الكاوكاو. حيت فاش كنسلقوه راه كيتحيد الجهد ديالو. وزيد عاد كنكهوه بالروح ديال الزهر والروح ديال اللوز. ولا تقدروا تخليو كاوكاو كما هو
ما تحقليوه ما حتى شي حاجه، يعني كيما سلقتوه كيما تخليوه طحنوه مع السنيده وتخدموه عقده عاديه. غير هي فاش كتخليوه شويه مهرمش كيعطي داك القرمشه، يعني كيجي داك الشيء معلك وفي نفس الوقت من الداخل كتلقاو دوك الحبيبات ديال الكاوكاو كيجي في العرضه زوين. صافي هنا خلطت كاوكاو مع بعضياتو مزيان، زدت عليه الكونفيتير والناباج، غادي نزيد عليه باقي المكونات، الزبده، ونحاول نخدمو مزيان. كما شفتوا هنا راه زدت الزبده اللي ذوبت، تقدروا ما تذوبوهاش خليوها كما هي. زدت نص معلقه ديال النكهه ديال اللوز، وغادي نبدا نزيد في ما زهر بالتدريج. غادي تبقاو تزيدوا في ما زهر وانتم كتخدموا في هاد العقده. واخا تبان لكم بدات كتطلق الزيت غير زيدوا ما زهر. انا هنايا غادي ندوز معكم كاع المراحل، غادي تشوفوها عندي طالقه الزيت في يدي، من بعد بقيت كنزيد في ما زهر حتى صافي مبقاش كتطلق الزيت وولات معلكه. هنا هي خدمتها ولكن باقي مازال خاصها ما زهر. صافي كنبقى نزيد في مزهر ونعركها بهذه الطريقه. كما كتشوفوا في يدي هنايا كنحربلها، واخا راها مجموعه ولكن كتبقى يدي مزيته موراها. رجعت ثاني زدت كميه اخرى ديال المزهر. المهم كميه راه ما كنديرش بالعبار زعما ديال المزهر، كنبقى نزيد حتى العقده كتولي عندي مجموعه شاده راسها، كنقدر نلويها بشكل اللي بغيت، ما كتقطع ما والو وما كتبقاش تطلق الزيت. صافي ها هي دابا وجدات عندي العقده. ملي كتخدموا بها ما كيبقاش الزيت، تبقى يديكم مزيته وكتلويوها ما كتقطع ما والو. هكذا تكون العقده ديال الكاوكاو بنكهه اللوز واجده، غنحتفظ بها في الثلاجه ونخدم بها. انا هنا خدمت بها لي سيجار. المهم هاد العقده راه كتجي رائعه وكتجي فيها النكهه ديال اللوز باينه. وكما قلت لكم تقدروا عوض ما تقليو كاوكاو تقليو اللوز وتزيدوه عليها، ولا تخليوها كما هي بلا ما تزيدوا عليها حتى شي حاجه مقليه. وهنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.